هاي واهلا وسهلا فيكن بتك بتكة. شو بيصير بالكمبيوتر اذا فجأة سحبنا الرامات منه وهو داير؟ خلينا نجرب بهاللابتوب المقله عازي بقى. هون مدورينه على الويندوز 7 وفاتحين كروم مع فيديو ماشي، ورح اسحب الرامات. الشاشة بتسود وبيصير في عليها جليتشز كل الوقت. اذا برد الرامات ما بيرجع مثل ما كان لان الداتا يلي على الرام راحت نهائيا. الحل الوحيد هو هارد ريست، بس يرجع يقلع الكمبيوتر بيدور وما كأنه صار في شي. شو بدكن يعني نجرب نكست؟ حطوا بالكومنتس ومنلبيكن. كمان خلينا نوصل لل 10000 فولوور تيصير عندي Q&A بيج، وهيك بصير في جوابكن على كل اسئلتكن. لايك فولو وجوين ماي تيليجرام جروب. ثانكس.